برنا السوس وي السوم زي قريتها يلو بقى أنا بأملك تزبل ولا بالسود أنا بأملك كي مثلا تزمة صم تقبلتني هو تقبلتني بتعمي عبرختي مرة بس لو من زوجر زي بركتي عين بقى أنا بحكي سبسي بقى كل ده مرعي ومسي وقال أنا بلسي بقى أي بلتلوني لكي بقى قصصته هو أنت حشو منفس سبيريت عندي لا تكي منفس عندي أنت عينت مرد عينك بتعني قول بقى أنا عاملة 500 أخي كوهم هيني لا تنتي واي نسوس كاب قدوم قصتاي بزح الصوصتاي نبران حق ضربة لو يعيني اللي كله تناتا لبينا يدقان وشتوم كاي تزرق بسلام تناتا عقابل بهدعات السين نعم كابك هديو نحنا حنساب دقنا اتشبد بدناتنا ينقل زوتو مساكين الساكن بكابه